تسولف وتعفط، عادة صارت بيها حاله، سولف وتعفط. اجلبنا قالت وين ما شفنا سيارة يطلع بيها على باب الله. قالت صديق جيبه وين؟ راح اجيب له من المعارض. هذا راح المعارض جاب له سيارة، جاب له سيارة. قالت وين فاسوي؟ شوف السيارة زينه. قالت وين؟ هاي ايدك. صعد بالسيارة هذا، قال له وين رايح؟ على باب الله. قالت وين؟ روح على باب الله. هذا صعد بالسياره، عندهم بين حاله يسولف قدامه يقف، يعني يصير مثل من عندي مرة على طفل صغيرون. هذا خالد. جاي يسولف لك. هذا مال حيسومه. مرة عندها مقابله بالغريب، ابنها مسجون، حاطه ابنها رضاعه. هي بيها فيروس غير؟ لا ما اشرت له، قالت في خال تصديق، قالت لي خلاص تعرفت عليه خال. قالت لي خال ودي لابو غريب، اريد اشوف بنيه مقابله ابو غريب. قالت لي خال صلي. مجبوره المرة صعدت، سالفة منها صار منها قرت المرة. سالها قال ابنك، قالها ابنك مسجون ابو غريب. قالت لها خلاص خلاص ما ادري خذوه من البيت، راحت اشوف بنيه خطيه. هاي. سالفة منها سالفة منها سالفة منها سالفة منها سالفة منها سالفة منها، عبرت البكلايت مال المرور، عبرت البكلايت مال المرور. قال المرور اقف، قال له شو القضية؟ عبرت البكلايت مال المرور، قال له شو القضية؟ قال له عفوا على المدى اختك هني شنو؟ خذوا وين؟ خذوا عند المحكمة، المرور هم لقف، صعدون المرور وياه، المرور قال له سيدي، قال له اطلع على بعض. صحونا المرة، قالت المرة خلاص والحسين ما شغلان، قال طبق على صفحة طفل يرضع صغير. صحونا بالتاكسي، جابوا التاكسي صاير جديد هذه. القاضي لقى ايش قال لهم؟ كلكم بالسجن. المرة على طفل صغير ونرضع قام يسوي ويه ويه، حتى الطفل لقى.